ما نكذبش عليكم، انا هو اخر متفائل بالربحه في هذا الماتش. انا كنت نشوف فيها يا تعادل يا خساره في البرنابيو، وباينه هذه قدام السيتي ما كانتش الامور تبان سهله. بصح حاجه واحده كنت متامل فيها، انه اللي يجي مرشح على الورق البرنابيو لازم يطيح. صدموني ريال مدريد اليوم، مش غير بالنتيجه، بالروح اللي لعبوا بها. هذه باينه مادام ما صفرش حكم نهايه المباراه ما تحكمش على ريال مدريد بالخساره. اليوم نحكي على العقليه ونحكي على الشخصيه، من كورسوا الى الروح تاع فالفيردي. وانا فالفيردي نشوف فيه هو الاسطوره القادمه بعد رحيل كريستيانو رونالدو وبعد بنزيما. ما تقول لي لا فيني لا والو. هاتريك في الشوط الاول قدام السيتي وفي اصعب الظروف. هذه المباراه مش راح تنسى يا فالفيردي. وهنا تفهم حاجه خلاف، بيسك المشكل ما كانش في الامكانيات، كان في المزاجيه، وهذاك علاش ضيعنا الليغا. لو كان لعبوا بالروح وبهذه الشخصيه في كل مباراه كنا راح نشوفوا موسم مبدل. وغوارديولا مع احترامي ليك بصح اربيلو هو اليوم عطاك درس في كره القدم. غلق المساحات في خط الوسط ودفاع منظم وبليس مرتدات قاتله. اليوم بدعت يا اربيلو. واليوم يا ارنولد سكرت كاع افواه المنتقدين، ماكش مجرد ظهير برد، كانت عندك هذيك اللمسه الدفاعيه واليوم سكرت كاع الافواه. وهذا هو ريال مدريد كيف يعلمك باللي التاريخ ما يتشراش، يتبنى بالعقليه والروح. وعلى بالي باللي نسيت بعض اللاعبين وما شكرتهمش، كيما تشواميني، كيما بيطاريش، كيما اردا غولير، داروا اداء في المستوى وخلانا نشوفوا متعه اليوم. وبعد هذه المباراه ممكن نشوفوا انطلاقه ريال مدريد هذا الموسم سواء في الليغا او في دوري الابطال. اذا ريال مدريد كمل بهذا الاداء وبهذا الشخص وبهذا الرتم ممكن نشوفوا الريال في النهائي او الريال متصدر الليغا عن قريب.